السلام عليكم. نكملوا الفيديوهات الخاصة بسنوات الرابعة متوسط. الفيديو تاع اليوم راح يكون على الكونكتورز اوف كوز. السينونيم تاع كوز هي ريزن، يعني روابط سبب. وعندنا الكونكتورز اوف ايفكت. السينونيم تاع ايفكت هي ريزولت اند كونسيكونس. معنى تاعها هذه روابط تاع النتيجة. روابط تاع السبب عندنا because as و since. الروابط تاع النتيجة عندنا so therefore و as الريزلت. هذو تكون معاهم الجملة تاعهم يكون فيها السبب، وهذو الجملة تاعهم يكون معاهم واش النتيجة. صح، نبدو بالأولى connectors of cause. قلنا because as و since. عطيناك الجملة هذه I went to Paris. I wanted to see Eiffel Tower. كل ما فهمت المعنى تاع الجملة الجمل يكون أفضل. هنا مشيت لباريس، أنا أريد أن أرى برج إيفل. راك شوف صح. بعد في الفيديو القادم إن شاء الله نشوفوا صيغة السؤال اللي تجي في الشهادة ولا في الاختبارات بصفة خاصة. صح. هنا في رايك because as و since يعني وين تجي مع الجملة هذه ولا مع الجملة هذه؟ فكر شوية. تجي مع الجملة هذه الكلوز 1 وهذه الكلوز 2. نعاود نكتب من الجمل. وين I went to Paris. تروح النقطة هذه وما عندناش punctuation يعني علامة الوقف، ديريكت نكتب because ذهبت إلى باريس لأني ولا بسبب I wanted to see أريد أن أرى برج إيفل to see Eiffel Tower يعني اختصرتها. I went to Paris because I wanted to see Eiffel Tower. تقدر هنا دير as وتقدر دير since، يعني في ثلاثة تقدر ديرهم هنا. المهم كاينة حالة ثانية تقدر تبدي بأس ولا since ديرهم هنا في اللول. as ولا since ديرهم بالكابيتول، كابيتول اس وكابيتول اي. as دائما قلنا تبعهم الجملة هذه كلوز 2 وهذه من الكلوز 1. شغل هذه جبناها هنا as ولا since I wanted يعني لأني ولا بسبب لأني أريد أن أرى برج إيفل because I wanted to see Eiffel Tower. كيكون دائما قلنا الكونكتور في الأول عندك كاما هنا عندنا علامة الوقف punctuation. ندير الكلوز هذه I went to Paris يعني ذهبت إلى باريس. Since I wanted to see Eiffel Tower I went to Paris. صح. نمشوا connectors of effect اللي هي result ولا consequence النتيجة. عندنا so therefore و as result. نفس الجملة باش ما نتخلطوش. I wanted to see Eiffel Tower. أنا أريد أن أرى برج إيفل. I went to Paris ذهبت إلى باريس. في ميزكتا so therefore و as result نحطوها مع الجملة الأولى ولا مع الجملة الثانية. نحطوها مع الجملة مع الكلوز 2 وهذه الكلوز 1. كيف نخدمها؟ I wanted to see Eiffel Tower. أنا اختصرتها. إذا درت سو معها كاما سو سو معناتها إذن I went to Paris. وين؟ عندنا أنا أريد أن أرى برج إيفل. إذن
هنا دايما هذا مع النتيجة I went to Paris، مشيت لباريس. إذا درت therefore as a result هنايا ماذا بيك دير معاها full stop ودير therefore كما نفس الجمل، ودير الجملة تاعك هذه، و as a result ثاني نفس العلامات الوقف as a result نفس الجملة. صح. I wanted to see Eiffel Tower therefore ولا as a result I went to Paris. تبعنا في الفيديو القادم إن شاء الله، نزيدوك تمرين باش تزيد تفهم إن شاء الله، ودعمونا القناة، وبالتوفيق والنجاح إن شاء الله.